هلو جايز، انا اسمي دكتور كونستانتين الحبر المعروف بدكتور كاستي. بعرف في كثير اشخاص بهمهم الانتي ايجينج، بعرف في كثير اشخاص بينبشوا على ديفايسز لحتى يستعملوها on a daily basis او حتى on a weekly basis لحتى تكون جلدتهم مشدوده ما يبين عليها التجاعيد، ولحتى يساعدهم انه ما تبلش او ما تبين عندهم علامات الشيخوخه على عمر جديد. شو هو البرودكت؟ خليني اخبركم عنه. سو جايز، البرودكت اللي بدي اخبركم عنه هو برودكت جديد من فوريو اسمه بير. شو هو بير؟ بير هو اتس بروفيشنال يوز لحتى تعملوا تايتنينج للجلده، لحتى تشدوا العضله وتعملوا كونتورينج للوجه، وبنفس الوقت تحسنوا الجلده. الحلو بهذا البرودكت اللي هو اتس بروفيشنال انتي ايجينج برودكت اللي فيكم تستعملوه اكيد بالبيت، انه هو فيه مايكرو كارنت تي سونيك بالسيشن. شو الحلو فيهم هدول؟ لانه المايكرو كارنت تي سونيك بالسيشن اول شغله بيشتغلوا على الجلده لانه بيعملوا تايتنينج للجلده. الشغله الثانيه انه بحسنوا السيركيليشن تبع الدم وبيخلونا نتخلص من الفري راديكلز بطريقه سريعه، وهيدا بيخلي او بيأخر ظهور التجاعيد وبيخفف انه نخسر كولاجين والاستين بالجلده بطريقه سريعه. اما الشغله اللي هي كثير مهمه انه بيقدر يساعدنا نعمل كونتورينج، لانه عم نعمل ستيميوليشن للعضله وعم نشد العضل لحتى يكون الوجه فيري نايسلي كونتورد، لحتى يبينوا التكوين تبع الوجه، وبنفس الوقت لحتى نشد الجلده، وهيدي شغله كثير مهمه. هلا كيف بدنا نستعمل البرودكت؟ اكيد رح فرجيكم ستيب باي ستيب كيف فيكم تستعملوا البرودكت. اكيد انا بخبركم على الاكسبيرينس تبعيتي بهذا البرودكت، لانه انا جربته شخصيا واكزاكتلي بعرف هل يا ترى هو هالبرودكت المضبوط اللي فيكم تستعملوه، وكيف لازم تستعملوه. شو خلونا نشوف. So guys, بعد ما تكونوا حطينا السيرم اكيد we have to spread the serum. Now my skin is all ready لحتى نستعمل البير. So after I connected my bear على الابليكيشن وفينا نبلش نستعمل البير. So T-Sonic Pulsation والمايكرو كارنت هن رح يعملوا تايتنينج للجلده، رح يعملوا ستيميوليشن للعضل لحتى تشد الجلده ويكون وجهنا بتر كونتورد، واكيد الجلده تكون جلوي اكثر. جايز، بعد ما فرجتكم كيف فينا نستعمل البير، اليوم رح اخبركم كمان عن كيف حاسس او كيف عم بحس انه جلدتي عم تتحسن كل مره عم بستعمل هيدا الديفايس اللي هو اتس بروفيشنال انتي ايجينج ديفايس تستعملوه بالبيت. الشغله الحلوه اللي لاحظتها انه اول شيء الجلده عندي صار اتس جلوي اكثر، حسيت انه جلدتي مشدوده اكثر. ليه؟ لانه المايكرو كارنت تي سونيك بالسيشن بتعمل ستيميوليشن للعضل، بتشد العضل، وهذا بيساعد يصير في بيتر كونتورينج للوجه. اما الشغله الثانيه اكيد عم بحس مع الوقت انه جلدتي عم بتكون مشدوده اكثر، عم بحس انه الالاستيسيتي تبع جلدتي عم بتكون احسن، وهيدا عم بخلي وجهي يكون مبين مشدود اكثر. وهيدي شغله كثير اساسيه جايز لحتى ما يبين انه وجهنا عم بيترهل على عمر صغير. اكيد اذا انتم الاشخاص حابين يكون عندكم بروفيشنال ديفايس انتي ايجينج تستعملوه every single week كل اسبوع بالبيت حسب اكيد وقتكم، وتاخذوا اكيد النتائج كثير حلوه، انا بنصحكم اكيد تستعملوا البير. كل ما تستعملوه اكثر اكيد بتاخذوا نتائج اكثر. انا اكيد بشوفكم بحلقات جديده وببرودكت جديد. Stay tuned.